صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ اليوم جيت نصوب معكم حزام ديال العباية اللي كيكون لداخل من الثوب ديالها. كناخذوا طريف ديال الثوب كنخدموا على هاد الشكيله هذه، ها هو شوفوا بحال هكا، كنتنيوه كنسدوا هاد الجهة، ماشي نوريكم. الثوب ديال الثوب كيكون غير بحال هكا تقريبا، بحال هكا شي 3 سنتيم ولا 4 سنتيم، كنديروه بحال هكا على جوج وكنسدوه. ملي كنسدوه كيف درنا ليه بحال هكا ومسدود، من بعد كنديروا ليه هكا كنتنيوه، كنحاولوا ندخلوا دوك الطريفات لداخل ونحاولوا نديروا شكل ديال الحزام نقادو مزيان. ها هو كنحط تحت الابره في القنت ديالو صافي، وكنجر هكا ونجر هكا وندخل هذوك التشنيتفات لداخل. نحاول نهز الصباط باش نقاد، كندخل الابره في الراس نحاول نشد الصباط بحال هكا صافي. ها هو جبطاني الشكل ديال الحزام ونتم غادا وانا كندخل دوك الشنات في الداخل بهاد الطريقة هذه. ما تخافوش الا جاكم رولي راه كيتصاوب في الروباساج ماشي مشكل. شفتوا بحال هكا نحاول نوقف البرا نقاد الثوب ديالي مزيان، حيت هذا عطريف حنا خديناه باش نصوبوا به الحزام، ماشي فهمتي، يعني ماشي شي واحد مقاد، يعني اي شويت ديال الثوب نقدروا نصوبوا به هذا الحزام. نديرو قد هذا، ها هو قدو، نشوفوا شحال فيه ونقطعو ونديرو معكم الطريقة ديال التلصاق ديالو. ها هو بحال هكا، ها هو غناخدو حد هنا حنا صافي. اذا هذا صافي ما عندنا ما نديرو به، كنجيو بحال هكايا كنمشيو للجهة المعاكسة في البياسه بحال هكا. شوفوا ها هو جا هنا، نشوفوا الجهة الاخرى اللي في البياسه هنا، شوفوا العبار يكون قد قد، ها هو شوف. اذا هنا غنحل هاد البلاصة هذه هي اللي غنحل باش نخشي الحسام ديالي. هاو نحلو غير بشوية. صافي نقلبوا البياسه ال côté ديالها. ها هي البلاصة اللي حلينا شفتوها. غنشدو هاد الحزام، الجهة اللي مفينيه كتبقى هي التحتانيه، وهاد الجهة هادي هي اللي كتدخل داخل. نجيو كندخلو من هنايا صافي، كنحلو ندخلو بحال هكا صافي، كندخلو بحال هكا. شوفوا من بعد كندوزو عليه الخياطة وكندوزو السورجي ديالنا وصافي. هو الحزين ديالنا موجود، كيجي مزيون وكيجي مفيني وانيق. كنفينيو هاد البلاصة بالسورجي صافي. هو الحزيم ديالنا ناضي. ديما البنات نوصيكم على la finition، البياسه finition راه هي المهمة الخدمة ديالنا. صافي كنقلبوا البياسه بحال هكا، شوفوا هو الحزين كيفاش كيجي مزيون وانيق. اذا هذا هو الفيديو ديال اليوم. الا بغيتو شي الا بغيتو فيديوهات تعليمية بحال هكا شجعوني باش نبقى نديرهم لكم مرة مرة. مع السلامة، الى اللقاء في فيديو قادم باذن الله.